غادي يدخل. أب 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 مشيتي عند الطبيب؟ أب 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 أب. اش قال لك؟ أب أب. أب أب. غتفتحي؟ أب أب أب. إمتى؟ أب. 11 يوم. بعد 11 يوم. دابا فين تمشي؟ أب ما عندك ما يدار، سالي قبة. واش نديرو بلا نروح نصاحب شي بقباقة؟ أب. أيوا أب أب. دابا. أب أب. ايوا اش درنا دابا؟ اللي بغيتي. L'affaire. انا عارفه. L'affaire qui affaire. شايفين الزيزون عاوتاني راسو. أب. اب اغ بخير. شنو هادشي؟ شنو اللي قدامي؟ شنو حسن يا راجل؟ الزيزون اش بغيتي؟ كتسمع ما كتعرفيش تدوز بحال الله، ما شي واحد بحال هكا. باغي الفلوس؟ شو وليت كتطير؟ سير اختي قلبي. سير. ما بغاتش. سير يلا. لا. أب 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 أب. أب أب. وشو؟ ماشي مزيان. علاش؟ جيت من الخدمة؟ يلا جيت من الخدمة صاحبي، كنت جاي. ها؟ تلاقيت مع واحد الدرية صاحبي ما سالياش معايا. الدرية زوينة. باش نسول عليها قال لي ساكنة في الدرب. كي دايرة هي؟ الدرية المهم قصيرة شوية، ديك سميتها واقيلا هبة. كنعرف هبة وحدة زيزونة ما كدويش، كتسمع ولكن ما كدويش. والله. شنو تكون هي زعما؟ اخويا راك كانت عجباتك وبغيتيها وبغاتك، راه ما نزيدك غير الخير والاحسان، غدير خير كبير في راسك وفي ديك البنت تستاهل. واش هي صوتها صاحبي فيها الجنسية؟ هي على حسب ما سمعتش درت شي accident وقعت لها واحد الصدمة ما بقاش كدوي، ولكن يمكن لها عاوتاني دير عملية وتولي تدوي وتولي ترجع احسن مما كانش. المهم تشوف عجباتك اخويا كنتي باغاها. عرفتي لحمي بورش اصاحبي، سمعت هذا. شوف راه ربي كيبتالي كاع العبد، كاين اللي مبتالي بصحته وكاين اللي مبتالي في الخدمة ديالو، كله فين مبتالي. انت عجباتك الله يسهل عليك اخويا، راه ما تضحكش عليها، كون معاها معقول الله يسهل عليك. بغيتيني انا نوقف معاك ماشي مشكل، مرحبا. شوف غدير حاجة وحده دابا، غتمشي عندها غتصارحها وغتولي داكشي اللي كاين، عجبتيها الله يسهل عليك انا معاك. وتعرف عاوتاني يكون شي واحد في حياتك، سير جرب حدك معاه ودوي معاه ويكون الخير. شي زيزونه يكون شي واحد في حياتي اصاحبي. كلشي ممكن اصاحبي، ما يمكنش شي واحد يزعم ولا شي واحد. سير اخويا، سير ما سير اخويا وتفائل خير ان شاء الله. سير. يلا حبيبي الله يعاونك. السلام عليكم. خريت شو المشكل ياك؟ لاباس عليك بخير. شي هبه ياك؟ شي عرفتي كنحس براسي بحال مسطط انا داوي وانت ساكته. كدويش علاش؟ قال لي ديك النهار انت صغيرة وانت ما كدويش. قلت لها واحد الدري راه دار شي كسيده ما كسيده، باقا صغيرة دار شي كسيده. مشيت عند الطبيب شنو قال لك؟ العملية ما قالش لك بشحال؟ شحال قال لك؟ شحال تقريبا شحال؟ مليون، 10، 20، 30. 30 مليون ياك ضروري خص. المهم شحال دابا انتي فحال هكا 10 سنين. انا شو كندير ان شاء الله. لا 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 ضروري صوتك يرجع لك. انا ندبر ان شاء الله ونشوف ندير لك هاد العملية. تموتي بحال ما كان عندك الصوت. لا لا ضروري ضروري اصلا باغي نتزوج بك. كيفاش؟ ما فهمت والو. اسكت. ناري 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 ناري، انت اش كتقولي؟ شنو تزوجي بيا؟ واش قلتي قبيلة؟ يا ربي يا ربي تعطيني الصبر. انا والله تا غندير لك العملية وحق الله. يلا يلا نضربو دوار، يلا يلا شاتشيني هاد النهار هذا. من الحب مليت والله عييت، الافراق وانا وقديت، كان من فرحه ومن داخل بكيت، من حبك انا سخديت، يا كان معايا حكاية ما درت حساب. الو ايكو الو، صفق لك شي تسمعيني راه ما ناري ناري غتصدقيني هادشي. شوف المهم انا راه واقف كنتلاقاو ديما، جي ضروري بغيتك، عندك واحد الاخبار غتعجبك بزاف. لا سمعتيني صفقي صافي، يلا جينا كنتسناك. على السلامة، نص نهار وانا كنتسنى. المهم مخبيه شي حاجة بعد العملية ولا لا؟ شحال؟ 4. جمعت لك 30 مليون، ولكن 4 خلينا نديرو بها العرس. والله حتى كندوي معاك بصح. ودابا راه دويت مع الطبيب وكلشي، هاد مع النيت صاحبي. انا دابا غنعيط لها نقول لها يا معايا باش نجيبها لك. شوف الو خويا حسن، هاني بخير، امور مزيانه، هو هذا الله يحفظك ليا خويا. اشوف هاي ديك الدريه اللي قلت لك لا هي معايا دابا واحد 5 دقائق ونكون عندك. صافي يلا صافي، راه الفلوس موجودة كلشي موجود. يلا سير ان شاء الله معاك. يلا مشي يلا، ها هو مالك مالك؟ ناري ما عادش فينا هي الزيزونه. هاد ما تعيط. عارفين انا نعيط لك. انا وصلت الشيخ خاشي يديك جيبك. بخير. تعطلت بزاف كاع. حتى كانوا عندنا الناس في الدار راك عارف. صافي وليتي دوي. لا جاو عائلة فهمتي، جاو يشوفوني وداكشي. ولا بدا دويش مع داركم عليا. دويش مع ماما. صافي. شنو هو؟ ديالنا. شفتك تضحكي منيت. واش 30 مليون ديال الصداق؟ تقول لي قالت لي ماما لا. برفي 30 مليون انا نرجعها. هذاك البلان ولا، ولكن هذاك الدري غنرجع عندو غنلوح ليه شي فلوس على وجهه. حيت هذاك راه كابر معايا في الدار. اويلي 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 اويلي. فهمتي؟ وليتي تدوي دابا. انا دغيا اصلا المهم، كان إن شاء الله كتاب لي ندوي. كون درت العملية ولا بلاش. سمعي سمعي سمعي. سمعي. ندوش ماما للدار السيمانة الجاية، السيمانة الجاية ان شاء الله نرجع لكم. انا كنت ماما السيمانة باقي صغار. شو هاد السيمانة مزيانه. صافي. يلا سير، يلا لا نمشي بلا ما نخليك مريحه بوحدك. غنتسنى مريم. يلا نوصلك شوية. غنتسناها هنايا. زيدي لداركم. غنتسنى وغادي مريم. نوضي. ما شفتهاش من شحال هادي. نوض قاعد صافي. السلام عليكم. وعليكم السلام. واخا ما تنساش نسلم عليك انت خيتي. خرجتي؟ كيف سمعت؟ سمعني سمعني، فاش جات عندك مسكينه الدريه باش دير العملية، انت زعما زيزونه. انت زعما بحال خوها وكابر معاها من الصغر. ها دوي امتى عرفتيها؟ شهرين. شهرين. اشهر. يلا شهر باش عرفتها ياسين. زيزونه واش كدوي؟ تقول لي زيزونه. مشيتي اول حاجة مشيتي كيفاش؟ كندوي معاك. كنسمعش. درت لها العملية وكل شيء، وهاد الشهر غادي نمشي نتزوج من الدار. مبروك. السلام عليكم اختي الزويونه، مبروك العملية. شكرا اخويا. مبروك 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 خويا الخطوبة. ça va خويا ياسين؟ راك معروض العرس عبد ان شاء الله هاد كريم. الشهر. الحمد لله. ما جاتني شي اخبار. على السياسيين. ما جات ما وردتش معاها. بالعكس. ايوا. السياسيين. انا غنكرب ان شاء الله. كضحكي واخا داكشي كامل باقي كضحكي معاه. كنضحك عليك. المهم ياسين خويا، عرفتك ندمت شي وعرفتك. تاش ندم؟ ما بيناش ريحه ندم. خلينا نكمل هضره شي السي ايوب الله يخليك. عادي كنا كنغلط، لكن الخيب هي غلطنا ما اعترفناش بالغلط ديالنا. الا حسيتي براسك غلطتي طلب السماحة وسامح كريم. هادشي اللي غنقول لك، اسمحوا لي وبسلامه، عندي شي خدمة دابا. الله يعاونك. الراجل صعيب عليك.